السلام عليكم، نتمنى تكونوا ان شاء الله بخير وعلى خير. هذه تتمه ديال الفيديو ديالي اللي سبق لي حطيت ليكستري الاول اللي وجدت فيها التورته ديال الحروف اولا تورته الارقام، واللي كتجي واعره وبالمذاق ديالها الرائع. طبعا بشهاده ديال الناس اللي ذاقوه، كيف ما وجدت معاه دجاج مشوي مع خضيره، وفنيت لي بلات ديالي بجوج بحال الديسير اللي كيجي ساهل وبنين. بما انها كانت مفاجاه بالنسبه للزوج ديالي في لي زانغريديون برينسيبال تقدتهم معاه في لو غران سورفاس، يعني بجوج سيمانات قبل. لي بوتي ديتاي اللي دل بلي سي اون بريباراسيون بور لاني فهادوك تقدتهم بوحديتي. لا بروميير شوز باش ما يعيقش بيا الا دوزيام شوز يعني باش يكونوا عندي واجدين كنحتاج بيهم. وفي داك النهار فقت بكري وجدت الفطور، تسنيتو حتى مشى الخدمه، جمعت الدار، تسنيت الشميشه حتى دخلت عندي للبالكون وبديت نصور. ويلي كنتو اول مره كتشوفوا القناه ديالي شارم دو بلاد، فما تبخلوش عليا بلي لايك وبلي اشتراك معايا في القناه والضغط على زر الجرس باش يوصلكم اي جديد. مرحبا بكم. الكاتو ان شاء الله غادي نحتاجو لا بات فويتي، لا كريم فريش او القشطه الطريه، انا استعملت اولالا، فهاد الماركه حلوه وما غاديش نحتاجو السكر. 250 غرام فخوماج الماسكاربون ما يعادل الربعه، 250 غرام شوكولاط بيض ما يعادل الربعه. فوق البلان دو طرافاي ديالي كنرش الدقيق باش نسرح العجينه ديالي، كنحاول نسرحها بالمدلك، ما تكونش عاود رقيقه بزاف. يمكن لكم تستعملوا لاباط اللي بغيتو، لا جينواز، لاباط سابلي ولا لاباط بغيزي، ولكن بلا بات فيتي جاتو غزاله وفي هذاك الكوتي كروستيون. يا سلام. وهذه اول مره ناخذها من الكون سورفاس. فمن بعد ما سرحت العجين ديالي خديت الحرف الاس وهو الحرف الاول من الاسم ديال الزوج ديالي. انا قطعته من الكرتون، كان عندي مرسو ديال الكرتون في الدار وقطعته. يمكن لكم تطبعوه في المطبعه وهكا كيجيكم قاد، كيف ما يمكن لكم ديروا الارقام الا بغيتو. فكنحاول ان ندرس العجين ديالي على حسب الحرف اللي عندي حتى كنكمل العجينه اللي عندي. وبالنسبه لداك الزائد ديال العجين فكنجمعوه باش نعاودو نصرحو، حيت الكاطو فيه جوج طبقات، كيف ما يمكن لكم تكتفيو بطبقه وحده او لا تزيدوا عليها، لكم الاختيار. فمن بعد ما ترست الحرفه ديالي حطيت فلاطه مدهونه بالزيت، يمكن لكم تفرشوا عليها بابي كويسون، عاد تحطوا لاباط كيف ما غادي نغطيوها من الفوق بابي كويسون، وغادي نحطوا عليها لاطا من الفوق هذيك لاباط باش كنتقلوا هذيك العجينه وما تشكلش لينا هذيك القشره اولا دوك الفقاعات ديال العجين. فكندخلوها الفران اللي كيكون مسخن من قبل. الا كان ديال الضوء على دوغري 180 لمده ديال 20 حتى 25 دقيقه، اما الا كان ديال الغاز على حسب نوعيه ديال الفران، وكنردو معاه البال لا يتحرق. وهذا هو من بعد ما خرجته من الفران. كيف ما سبق لي ذكرت بلي ديك العجينه اللي بقات لي عاود سرحتها وعاود قطعت منها حرف واحد اخر كيف ما كتشوفوا معايا. وبنفس الطريقه غادي نحطو في اللاطه حتى هي مدهونه بالزيت بشويه ديال الزيت. كيف ما قلت لكم الا كان بابي كويسون ما كاينلاش، كنعاود نغطيوه من الفوق بابي كويسون، كنقلوه بشي صينيه اولا لاطه واحده اخرى كيف ما سبق لي ذكرت باش ما كتشكلش لنا هذيك القشره القاصحه اولا دوك الفقاعات ديال العجين. وبطبيعه الحال الفران سخون من قبل، يعني غادي ندخلوها 20 حتى 25 دقيقه على حسب النوعيه ديال الفران ديالكم. وبالنسبه للكريم اللي خدمت بها فهي لا غناش مونطي واللي كتجي خطيره والمذاق ديالها ولا اروع. في الكاسرول ديالي درت 500 مليلتر ديال لا كريم فريش، رديتها على عافيه مهيله، خليتها حتى طلعت مع الغليه الاولى، وضفت عليها زدت عليها 250 غرام ديال الشوكولاط بيض. ديما كنخدموا بالنص ديال لا كريم. حركتها مزيان حتى داب لي هذاك الشوكولاط وخليتها حتى بردت ودخلتها للثلاجه باتت ليله كامله. الغد ليه اللي هو اليوم غادي نزيدو عليها الماسكاربون، غادي نخلطو. انا هنا ما كانش عندي الباتور اولا الطراب الكهربائي، فغادي نستعمل مولينكس، هي اللي عتقاتني.
خليتها لمده ديال 10 ديال الدقائق. دغيا تميكسات ودغيا طلعت لا كريم. كنذكر بلي قبل ما نخدم بهاد لا كريم دخلتها واحد 10 ديال الدقائق المجمد حتى بردت مزيان، عاد ميكسيت معها الماسكاربون، خلطتها حتى تجانسوا هذوك المكونات مع بعضهم وخويتهم في الكاس ديال المونينكس. وهذه هي من بعد ما ميكسيتها. يمكن لكم تنكروا الكريم ديالكم، فانا غير نسيت يعني نزيد الكونسونطرو د فاني كان عندي ونسيتو. كنحاول انني نعمر لابوشادو ديالي باش نزوق به الكاطو ديالي. كنعمرو مزيان وكنحاول نفرغ منه هذاك الهواء اللي تيبقى لداخل. وهذه هي الطبقه اللي حطيتها كومين باز وبديت كنعمرها بلا كريم. كنحاول نملأ الفراغات قبل ما نسلى عليها الطبقه الثانيه. وهذه هي الطبقه اللي غادي نسلى على الكريمه ديالي اولا على هذاك الباز ديال الكاطو. كنحاولوا نسلوها بشويه باش ما تهرس ليناش. فكنحاول نقادها ونجيبها مع لاباز ديال الكاطو ديالي. وحتى هي بنفس الطريقه غادي نعمرها بالكريمه حتى كنسالي. وهذا هو من بعد ما كملته بالكريمه نبت فيه وريدات صغيورين. الوغ بوغ لا ديكوراسيون عندكم حريه ديال الاختيار، يمكن لكم تذوقوا كيف ما بغيتوا. انا زينت بفيرميسيل شوكولا اون كولور و لي مورسو ديال الشوكولا هكا نوار بلوس هاد هاد لي بونبون سو فورمون فريز، حيت ما لقيتش كنت يعني محتاجه الفريز يكون فري يعني كان يكون احسن. ومادام ما لقيتوش يعني درت لي بونبون ودرت انا زينت بعض لي سويتيز اللي يشبهوا المنامز، وكذلك زينت بلي مورسو ديال الخوخ شويه ديال هاد الملكه غادي نعاود نقطعها. نقدروا نزينوا باي حاجه كانت عندنا، لي فلور لي ماكارون هكا المكسرات. الا كنا غادي نديروا دي فروي كنختاروا لي فروي اللي ما كيتاكسدوش حيت يعني الكاطو تيبقى 3 سوايع على الاقل في الثلاجه. اولا الا كنا غادي نستعملوه ديريكت يعني ما نستعملوش هاد الفواكه اللي كيتاكسدوا، نحاول نستعملوا بحال الكيوي بحال المونغ بحال الفخاز، هادو دي فروي يعني اللي ما كيتاكسدوش وتيبقاو كيف ما حطيناهم. وبما ان الزوج ديالي عزيز عليه الحبق وعنده محابق ديال الحبق اختاريت ندير له عم تيغابيل بيه وزاد لي واحد لو شارم على الكاطو ديالي. والكاطو ديالي من بعد ما وجد غادي شويه نقي هنايا. كيف ما قلت لكم يعني الديكوراسيون تيبقى لكم حريه ديال الاختيار. انا تزوقت باللي عندي كيف ما قلت لكم درت واحد الغابيل ديال الحبق هنايا وهنا. اوبس فوالا.
ومن بعد ما كملت الكاطو ديالي فدخلته للثلاجه. الكاطو ديالي رافقته بدجاج مشوي مع خضيره، جا من ألذ ويكون والله العظيم الا بنين. لهاد الوصفه ان شاء الله غادي نحتاجو عندي هنا 2 طروفات ديال صدر ديال الدجاج، 2 حبات ديال البنجال، 2 حبات ديال الكورجات، 2 حبات ديال الفلفله مشويه منقيه مقطعه، 2 فصوص ديال الثومه على عريش ديال الحبق، 2 فرماجات. غادي ناخد الموس غادي نفلح هاد الصدر ديال الدجاج نحمضهم. باش ندخلو العطريه اللي غادي ندير ليه. فوالا غادي نديرهم غادي نحك عليه الثومه. نزيد الملح، نزيد الابزار، غادي نكون شويه ديال البصله فوق. غادي نزيد الزيت البيض، غادي نزيد الزيتون، رديت المقله ديالي على عافيه مهيله تسخن. انا هنا استعملت هاد السيقان ديال المعدنوس باش كتجي دوك الطروفات ديال اللحم بحال مشويين. يمكن لكم تستعملوا مقله اللي فيها دوك السطوره. وهنا جهدت العافيه باش كيجيوني دوك الطراس ديال الشوا. من بعد كنقص عليها وكنخليها يطيب على خاطرو، سينو تشويوها هكا. غادي نغطي عليه وغادي نخليه حتى كيبدا يتحمر من التحت، وعاد غادي نقلبو. من بعد ما طاب واحد فيها فانا خصو نقص عليه العافيه باش كيف تمساوي. فمن بعد ما طابو هذاك الطروفات ديال الدجاج غادي نحطو اكوتي حتى نبغي نسربيوه. وهنا خديت 2 حبات ديال الكورجيت اللي قطعتهم على شكل طولي وبشكل شويه رقيق. يمكن لكم تقطعوهم بداك الموس الاقتصادي او الا كان عندكم الموندولين كان احسن. زدت عليهم شويه ديال الملح مع شويه ديال البزار وشويه ديال الزيت. غادي نخلطهم حتى كيتلبسوا لي بالزيت وغادي نشوفهم في المقله اللي سخنتها من قبل. كنقطعو بنفس الطريقه، كنحاول انه يجي رقيق. يمكن لكم تقطعوه بسكيل اقتصادي او الا كانت لا ماشين ديال لا موندولين، سينو غادي تستعملوا غير الموس. نفس الشيء كذلك بالنسبه للفنجان، غادي نزيد عليه شويه ديال الملح وشويه ديال البزار شويه ديال زيت بلديه وغادي نخلطهم وتلبسوا لي مزيان بديك الزويده وغادي نحطهم في المقله تشوا وتكون المقله سخونه من قبل.
وهنا قطعت الفرماج ديالي مربعات، غادي نزيد عليه شويه ديال الحبق من بعد ما كنتجليه. كنزيد نحك عليه هذاك الدرس ديال الثومه اللي بقى عندي. غادي نزيد فلفله شويه، غادي نزيد زيت زيتون، نزيد شويه ديال الخل، وهنا غادي نقطع عليها واحد شويه ديال الحار. يمكن لكم تستغنوا عليه الا ما بغيتوش. بالنسبه للخل، الا كان عندكم الخل بلسمي او الفينيغ بلسميك كان يكون احسن. بصراحه داك المذاق ديال الحبق مع داك الكو ديال الفرماج من اروع ما يكون. غادي نزيد شويه ديال الملح وشويه ديال البصر، غادي نخلط، نحاول نمونجي. كيف ما يمكن لكم تستعملوا لا موتزاريلا، دوك لي بيت صغيورين حتى هما تيجيو زوينين بزاف. انا استعملت هاد الفرماج وغادي نخليه اكوتي حتى نبغي نسربي الدجاج ديالي. وهنا غادي نقطع الدجاج ديالي على شكل طروفه باش يجيو الموسوات هكا يسهلوا يتكالوا. كنحاول نستفيد القطع ديال الدجاج ديالي في الطبق ديال التقديم كيف ما كتشوفوا معايا، مع الخضر اللي وجدناها قبل. وليكم حريه ديال التقديم، تغيسيو البلا ديالكم كيف ما بغيتوه. كنزيد على الدجاج ديالي داك السلطات ديال الفرماج مع فلفله مشويه، حيت منها كتشرب الدجاج وكيجي من ألذ ما يكون، مادام انه شرب ديك البصله غبره وجمع بين الحبق والفرماج كريمي وفلفله مشويه، فكيجي من ألذ ما يكون. نقدروا نصيبو هاد البلا كوم بلا برينسيبال، يعني اللي تحط في العشاء او لا الا كان بكميات كثيره، او لا كومونطري يعني الا كان بكميه بسيطه. كيف ما يمكن يتكال بارد او سخون، فهو سلطه يعني من سلطات ديال البحر الابيض المتوسط، واللي فيه نكهه ايطاليه اللي جمع ما بين الحبق والفرماج والفينيغ بلزميك. كذلك زدت عليها واحد شويه ديال المطيشه معسله اللي عسلتها في الفران، وحيت ما صورتهاش حتى نعاود نحط لا فيديو ديالها بوحديتها. رافقت الاطباق ديالي بهذا الديسير اللي كيجي ساهل بزاف وبنين. رافقته بالكيك اللي وجدته من قبل، يعني كنوجدو اباغ وكنحتاجو نلقاه. ولهاد الديسير ان شاء الله غادي نحتاجو ديسير، غادي نحتاجو هاد لي بوتي فيغين مع صوص ديال الشوكولات، واحد شويه ديال صوص الشوكولات كيبسي بحال هكا. نحط واحده اخرى الصوص ديال الشوكولات. غادي نحتاجو شوكولات نوار وشويه ديال الحليب مع شويه ديال الزبده حتى كيدوبوا مع بعضياتهم. كنحصلوا على صوص الشوكولا. كان عندي واجد مقبل عليها ما صورتوش. غادي نعمرهم. وهنا بديت نعمر لي فيغين بالكريمه اللي شات لي من الكادو، شات لي منها بزاف وحبيت ندير منها ديسير باش يكون عندي واحد المنيو اللي هو كومبليت. فوالا باش يجينا بهذا الشكل هذا. هاد لي فيغان ديالي غادي نزينهم بشويه ديال
غنزين الديسير ديالي بشويه ديال الكركاع وشويه ديال اللوز، كيف ما غادي نزينو بشويه ديال لاصوص كراميل اللي فات اللي وجدتها في دي فيديو قبل، غادي نحط اللين في البار دانفو، فانا كانت واجده عندي من قبل. شويه ديال اللوز وغادي نزينو بالكراميل، الكراميل اللي سبق لي وجدته نقلو معاكم. وهذا هو الكاتو من بعد ما وجد، وهذا البلا ديال الدجاج اللي شفتو كيفاش وجدناه. اي فينالمون هاد لو ديسير اللي كان بالكو ديال الكراميل، بصراحه طلع الكاتو كيحمق وكيحمر الوجه وبنين بصراحه. ديك الكريمه طلعت من ألذ ما يكون. لو كان عاود تحل الفرصه غادي نعاود يعني الكاتو عاود بشكل اخر ان شاء الله الى كتب لي. يمكن لكم توجدوا هذا الكاتو من غير المناسبات، يعني تشكلوا دي بياس صغار من لاباط فويتي او لا جينواز او لا لاباط بريزي وتعمروا بهاد لا كريم هذه، والله العظيم كيجي من اروع ما يكون. وهذه لا ميزون بلاص ديال الطابله ديالي كيفاش حطيت البلا رافقته مع العصير ديال الليمون. زينت الطابله ديالي بلي فلور ديال لا ديكوراسيون اللي هما بارفومي مع شميعات اللي كيعطيو واحد الكوتي رومانتيك، واحد لو شارم زوين بزاف. واخا الواحد يعمر غير الكاس ديال اتاي واحد شميعه كتعطي واحد لو شارم زوين بزاف. وهكا وجدت المفاجاه اللي كانت للزوج ديالي واللي فرح بها بزاف بزاف بزاف، حيت ما توقعهاش بالمره. عزيز عليا هكا يعني نفرح الناس، فما بالك الزوج ديالي يعني حاولت ما امكن تكون شي حاجه اللي زايده واللي تكون تري سبيسيال بور لوي. يعني هذا ما كان ولا فيديو حطيتها باش الناس تاخذ افكار وتقدروا توجدوها لحبابكم كيف ما يعني بغيتو نتوما. Wish I could get through to you, don't know what I do to you. Anything I say will come off as wrong and you're not alone. Something feels out of place but you have no tell. It's like we want the same things but the lines we've drawn are too parallel. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not here. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, oh. Just say it to my face. Say it to my face. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, oh. Just say it to my face. Say it to my face. To my, who's making the rules I abuse? I'm confused enough. Why don't you think we could talk? Am I not the one who always comes through? كانت هذه هي لا فيديو ديالي، وما تبخلوش عليا بلايك وبالاشتراك معي في القناه والضغط على زر الجرس باش يوصلكم اي جديد. خليت لكم راحه البال واللي يعطيكم كل ما تمنوا ان شاء الله.